طبعا اليوم احنا محل مجوهرات سالم الشعيبي للمجوهرات، اللي هو اكبر محل مجوهرات بالامارات. واليوم بما ان اليوم الفرحة الكبيرة اللي تخصني واللي تخص رحومه، انا مثل ما وعدتك اني جايب لك اكبر مفاجاة بحياتك، وهذا حلم اي بنيه تلبسه. طبعا ذني اي واحد يعجبك، وعلى شرط اغلى واحد تشترينه وتلبسينه، يا ولو الله ما يغلى عليك، انت اخذتي اسد. هسه نجي نشوف هذا السعر ايش قد؟ إيه هذا بكم هذا؟ هذا بعد الخصم يطلع حوالي مليون دولار. ايش قد؟ مليون دولار. طبعا هذا سعره مليون دولار، يعني اسعارهم كلش مناسبة. هذا طبعا سعره كلش مناسب، وهذا بكم؟ هذا 850 الف دولار. 85 شده، يعني الاسعار ما شاء الله مناسبة كلش. 850. يعني راح تتسبب بالطلاق يعني. هذا بكم؟ هذا 850 دولار. همات ب 85؟ 850. 885 الف دولار، يعني يطلع ب انصحكم لا تحبون. هذا بكم؟ 300 الف. هذا ارخص واحد، يعني سعره كلش مناسب، يعني سعره تدرين ايش قد؟ واصلا حبيته. ها؟ حبيته. حبته، يعني سعره مناسب، 30 شده، شنو 30 شده؟ الله يسامحك عم احمد. يعني رحومه احب اقول لك انه انا ما افيدك. وانه انا هذا كله اضحك عليك، وشوف الشخص اللي يستاهلك، لان خلص صار.